ولكن مشكودر، غادي بدوك الرجلين وعنده ثلاثة د الكتاف، جوج كتاف في بلاصتهم واحد الكتف مورا العنق. صافي وكيتمشى جهتي وانا نشوف داك السروال فعلا كحل، ولابس واحد السبرديله بيضاء عملاقة كيلا خاشي رجليه في جوج مخاد، والقميجه في الضيه، ويلي على القميجه درهميه فين لقاها، القميجه بحال الساتان في الضي. السيد جاي بحال لويتيه في الالومنيوم، بحال داك الفضائي اللي غيطلع للفضاء. واش هذا بنادم ولا لايكه؟ صافي وتصدمت وبقيت كنقول الله يكمل ما بقى على خير، الله يخرج هاد العشية بخير وعلى خير، ودير نضاضر كحلين. وهو يجي وانا نوقف وشيرت ليه، سلم عليا بليد وسلمت عليه بليد، كي داير ياسين لاباس عليك كذا كذا، قال لي لاباس وانت يمينه؟ قلت ليه الحمد لله. وهو يجلس حدايا في داك الكرسي ديال الجرده، وبقينا مجمعين وانا متوترة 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 وخايفة، فمي نشف وحلقي نشف، ما بقاتش قطرة ديال الماء في فمي، شحفت بكثرة الخلعة. صافي وكندوي معاه لاباس عليك كي داير، وندخل نخرج في الهضرة، وهو كذلك. هو تكى على داك الكرسي ودار واحد اليد لهنا وواحد اليد لهيه وفرق رجليه حتى هو. كنشوف هذاك القميجه كنقول منين جابها وفين لقاها، شعرو كيبان ليا كحل ومزيت وعامر بالقشره بحال الا غربلتي عليه، مزيت كي الشفنجه، الودنين عامرين بالكولا وكل ودن خارجين منها ثلاثة الزغبات كي الشيطان. اما واحد العنق كيبان تشهي غير دهني ليه بالصابون البلدي وديري واحد الهرده ديال الكيس تحكيه ليه، باينة ما عمرو ما حك من نهار طاح من كرش مو. الوجه مدادي بنفسجي مائل الى الرمادي، ما اسمر ما gris ما كحل ما ابيض، ما عنده حتى شي لون. انا سمرة وكنبان حداه كي النويويره كي ديك اللبانه اللي معلقه في الخيط، هو مسكين بحال حفرت عليه القبر، ما بينو وبين النظافة غير الخير والاحسان. ال moustache ما مقادش وما مقطعش وما محسنش، والشعر حال.